عشير خان. محمد أنس ولد خان نواب. محمد أيان ولد باق محمد. أيان. بصير ملوك ولد نور ملوك. أيان. لا خالي كثير لا ما في كثير زبادي في زبادي. بصير ملوك ولد نور ملوك. بصير ملوك. سمين ولد نور الأمين. سمين. حضرت علي ولد حضرت نجيب. عبيد الله ولد عمر لايق. معتصم بالله ولد محمد نعيم. محمد فياض ولد نسيم نور. محمد سعيد